عندك نبتة واحدة بس فأنت حرفياً قاعد على كنز ومش عارف. النهاردة مش بس هنعمل نباتات جديدة، لأ، ده أنا هقولك إمتى وإزاي وليه لدرجة إنك بجد تقدر تعمل مشتل كامل في بلكونتك. الجزء الأول عملنا حاجات مجنونة، خلينا البوتس يطلع جذور في المية وكبرنا النعناع من عقلة. لكن النهاردة هندخل ليفل أعلى شوية، هنتعلم الإكسار بشكل علمي بسيط، يعني مش بس تعمل، لأ، تفهم كمان ليه ده بيحصل، وهنحول شوية النباتات اللي عندك لجيش نباتات. أول نبتة معانا الألوفيرا، أو زي ما بحب أسميها صيدلية في قصيص. معلومة سريعة، الجل اللي جواها بيستخدم للبشرة والحروق الخفيفة. لو عايزين تعرفوا أكتر إزاي نطلعه واستخداماته قولولنا في التعليقات. الإكثار بيكون بالخلافات. بص هنا، النبتة الكبيرة عاملة أطفال حوالين نفسها. الخلفة المثالية طولها من 5 ل 10 سنتي، ويكون فيها جذور أو بداية جذور. نفصلها بهدوء جداً من غير ما نقطع الجذور. مهم جداً بعد الفصل ما نزرعهاش على طول، نسيبها يوم أو 2 تنشف علشان ما تتعفنش. التربة تربة خفيفة جداً، رمل زائد بتموس أو تربة صبارات. الري، الألوفيرا من النباتات اللي بتكره المية الكتير. نسقي لما التربة تنشف تماماً، ممكن مرة كل 10 أيام أو أكتر. التسميد مش محتاجة تسميد كتير، مرة كل شهر أو شهرين بس كفاية. الضوء ضوء قوي، وممكن شمس خفيفة الصبح. بص بقى على النبتة دي، شكلها رقيق وجميل، لكن في الحقيقة دي من أقوى النباتات اللي ممكن تزرعها، الإيفوربيا، أو زي ناس كتير تعرفها شوكة المسيح. واتسمت شوكة المسيح علشان بيقولوا إن نوع من الأشواك المشابهة ليها كان بيستخدم قديماً في التاج الشوكي، وطبعاً الاسم ارتبط بشكلها المليان أشواك. ليه ناس كتير بتحبها؟ علشان بصراحة نبتة عملية جداً، شكلها جميل، مزهرة فترة طويلة، تستحمل الحر وتعيش سنين بسهولة، يعني حتى لو لسه مبتدئ غالباً هتنجح معاك. وأحسن حاجة فيها إنك تقدر تكترها بسهولة جداً من العقل. اختار فرع صحي قوي وفيه أوراق كويسة، ويفضل ما يكونش طري جداً. الطول المناسب تقريباً من 10 ل 15 سنتي. أقص تحت عقدة أو تفرعة بسيطة، وخلي القص نضيف بمقص معقم. نقطة مهمة جداً، أول ما تقص هتلاحظ نزول سائل أبيض، وده طبيعي جداً في الإيفوربيا، بس حاول ما يلمسش عينك أو جلدك مباشرة. بعد القص سيب العقلة تنشف من يوم ليومين. ليه؟ علشان مكان القطع يقفل، لو زرعتها مباشرة ممكن تتعفن بسهولة. الإيفوربيا بتحب التربة الخفيفة جداً، يعني أفضل حاجة رمل، بتموس أو تربة صبارات. المهم إن المية ما تفضلش محبوسة. اغرس جزء صغير بس من العقلة في التربة، مش لازم تدفنها عميق. وفي أول مرحلة علشان نساعدها تطلع جذور أسرع ممكن نغطيها بزجاجة بلاستيك شفافة، وده بيحافظ على الرطوبة حوالين العقلة. بس لازم كل يوم تفتحها شوية للتهوية، علشان الرطوبة الزيادة ممكن تعمل فطريات. بعد الزراعة مباشرة ضوء قوي لكن من غير شمس مباشرة، وبعد ما تبدأ تثبت تقدر تدخلها شمس تدريجي. الجذور بتظهر بعد قد إيه؟ غالباً من أسبوعين لشهر حسب الجو والحرارة. الري، ودي أهم نقطة تقريباً، شوكة المسيح من النباتات اللي ما بتحبش المية كتير، يعني اسقي لما التربة تنشف، ما تفضلش مبلولة طول الوقت، لأن الزيادة هنا أسرع طريق لتعفن الجذور. التسميد مش محتاجة تسميد كتير، مرة كل شهر بسماد خفيف في الربيع والصيف كفاية جداً، وده يساعدها تطلع نموات وزهور أكتر. معلومة صغيرة جميلة، كل ما تاخد ضوء أقوى غالباً التزهير يبقى أحسن ويبقى أقوى. بعد ما تكبر ولما تبدأ تكبر وتطلع فروع جديدة ممكن تقص الأطراف بخفة، وده يشجعها تتفرع وتبقى مليانة زهور أكتر. يعني ببساطة فرع صغير بالشكل ده ممكن بعد فترة يبقى نبتة كاملة مزهرة وشكلها يخطف أي حد يشوفها. بص بقى على الجمال ده، الريو من النباتات اللي أول ما تشوفها تعرفها فوراً. ليه؟ علشان الورقة نفسها لونين، من فوق أخضر ومن تحت بنفسجي قوي وجميل جداً، وده اللي مدي للنبات شكل مميز جداً، خصوصاً لما يتحط في البلكونة أو جنب الشباك. ليه الريو نبات ممتاز للمبتدئين؟
بصراحة لأنه نبات عملي جدا، سريع النمو، شكله ديكوري، بيتحمل شوية إهمال وسهل جدا في الإكثار. وده بالظبط اللي هنعمله النهاردة. الريو مع الوقت بيبدأ يطلع حوالين نفسه نباتات صغيرة، ودي اسمها خلفات. نفصلها إزاي؟ لما الخلفة يبقى فيها كام ورقة كويسين، ويفضل يكون ليها بداية جذور، نفصلها بهدوء جدا من عند القاعدة، وحاول ما تشدهاش بعنف علشان الجذور ما تتقطعش. بعد الفصل نزرعها مباشرة في التربة، والحلو في الريو إنه غالبا بيتأقلم بسرعة. الجذور بتظهر بعد قد إيه؟ عادة خلال أسبوعين تقريبا، وأوقات أسرع لو الجو دافي. الريو مش نبات معقد في التربة، المهم تكون خفيفة وتصرف المية كويس، يعني بيت موس مع رمل مثلا هيكونوا ممتازين. الإضاءة، ودي نقطة مهمة جدا. الريو بيحب الضوء القوي، وكل ما الضوء يبقى أحسن الألوان البنفسجي تبقى أوضح وأجمل. لكن خد بالك، الشمس الحارقة طول اليوم ممكن تحرق أطراف الورق، فأفضل حاجة ضوء قوي جدا أو شمس خفيفة الصبح. الريو يحب التربة تكون رطبة شوية لكن مش غرقانة، يعني اسقي لما أول جزء من التربة ينشف، ما تسيبش التربة مبلولة باستمرار، لأن ده ممكن يعمل تعفن للجذور. في موسم النمو ممكن تسمده هرة كل شهر بسماد متآزن خفيف، وده يساعده يطلع أوراق أكتر ويبقى كثيف وجميل. معلومة تخليه أجمل، كل ما النبات يكبر ممكن تشيل الأوراق القديمة من تحت، وده يخليه شكله أنظف ويشجع نمو جديد. الريو من النباتات اللي شكلها لوحده كفاية يدي إحساس استوائي للمكان، خصوصاً مع اللون البنفسجي اللي تحت الورق. يعني ببساطة نبتة واحدة ريو ممكن بعد فترة تبقى مجموعة كاملة ومليانة بالألوان والشكل اللي يخطف العين. تعال بقى ندخل على نبتة مختلفة خالص، شكلها غريب بس النتيجة بتاعتها تستاهل كل دقيقة تعب. الدراجون فروت أو فاكهة التنين. النبتة دي أصلاً نبات استوائي، يعني بيحب الدفى والجو المشمس، والأجمل بقى إنه بيطلع فاكهة شكلها تحفة وطعمها لذيذ جدا. ولو عايز تعرف تفاصيل أكتر من أول الزراعة لحد الثمار، هسيبلك فيديو كامل عنها في صندوق الوصف. اختيار العقلة الصح أهم نقطة. بص بقى، هنا السر الحقيقي، مش أي عقلة تنفع. لازم تختار عقلة قديمة نسبياً سميكة ومتماسكة، مش الطرية أو الجديدة. ليه؟ لأن العقلة القديمة نسبة نجاحها أعلى، بتطلع جذور أسرع وتستحمل الظروف أكتر. طول العقلة المثالي، الطول المثالي من 20 ل 30 سنتي علشان يبقى عندها طاقة كفاية تطلع جذور قوية. مكان القص الصح، أقص من تحت، ويفضل يكون القص مايل شوية علشان ما يخزنش مية ويقلل فرصة التعفن. بعد القص أهم خطوة، سيب العقلة تنشف من 2 ل 5 أيام. يعني إيه؟ يعني مكان القطع يقفل ويبقى عامل طبقة ناشفة. لو زرعتها على طول غالباً هتتعفن. ازرعها في تربة خفيفة جداً، يفضل رمل بلس بيتموس بلس شوية بيرلايت لو متوفر، ودخل جزء بسيط منها في التربة مش كلها. الجذور بتظهر إمتى؟ عادة من 2 ل 4 أسابيع حسب الجو والحرارة، وخلال الفترة دي ما تحركهاش ولا تلعب فيها كتير. الري، الدراجون فروت مش بيحب المية الكتير خالص، اسقي لما التربة تنشف تماماً مش كل يوم. الزيادة هنا يعني تعفن بسرعة. الضوء، في الأول ضوء قوي من غير شمس مباشرة، بعد ما تثبت دخلها شمس تدريجي. التسميد، بعد ما تكبر شوية ممكن تسميد خفيف مرة كل شهر في موسم النمو. لما النبتة تكبر وتطول، هنا بقى الشغل الصح. إزاءة الخلفات، أي فروع جانبية ضعيفة شيلها وسيب فرع رئيسي واحد قوي. ليه؟ علشان يركز طاقته ويكبر أسرع. الدعامة مهم جدا جدا. الدراجون فروت نبات متسلق، يعني لازم دعامة. أفضل شكل ده عمود طويل وفي الآخر دايرة أو حلقة، لما يوصل لفوق يبدأ يتدلع والدايرة دي، ومن هنا بقى يبدأ يظهر ويثمر. يعني ببساطة لو بدأت بعقلة صح ممكن تبقى بعد فترة واقف في بلكونتك وبتقطف ساكهة من إيدك. دلوقتي بقى النبتة اللي عندك مش واحدة، دي مشروع غابة كاملة. ولو عايز الجزء الثالث هندخل على نباتات أصعب شوية واحتراف بجد. اكتب لي في الكومنتس جاهز للمرحلة الجاية؟ وما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة علشان تشوف رحلتنا من نبتة واحدة لغابة كاملة.